محمد سيس، انا تتوجه للملك، ملك المغرب. راه ما كاينش شي واحد تيقول لك دابا شحال من شي واحد ملي تيشوف دوك الدراري مساكن تيتوجهوا سيدنا تيقول لك وزيدوا قولوا الملك. لا، راه الملك اللي غيفكها لهم. راه الوحيد في المغرب اللي تينطق ما تيردوش هضرته هو الملك. راه اي مغربي مسكين حال تيتوجه للملك، ماشي حيت تيبغي الملك. راه نهضروا على تنعلموا على القلوب، زعما حيت تيقولوا سيدنا عتقنا بحال هاد مرت البوليسي مسكين هما زعما تيقولوا الملك وسيدنا راه تيبغيوه. لا، راه حيت الواقع malheureusement كيما نقولوا بالطاليان purtroppo، الواقع المغربي ما يفكوك غير الملك. الا تعدى عليك قاضي، الا تقد، راه دابا شنا بنت خالة الملك يلا شدوها، سمعتوا الاعتقال ديالها في نواحي ديال خنيفره وولدها. على كون ما كانش الاذن من عند العائلة الملكية يقدر شي واحد يقيس خالة الملك؟ راه الملك وحيد اللي في المغرب تيحكم. علاش بن كيران ما قدرش يحيد اوزين؟ تكلم الملك من الامارات كاع viola الدستور، بحال تقول ما عندناش دستور. هذاك الشيء اللي دار ما كاينش، الا قريتو الدستور ما كاينش، ما كانش خصو يديرو. ولكن راه الملك هو اللي شاد les 3 plus ministres forts ديال المغرب، وزارة ثلاثة الوزارات، قول خمسة، ثلاثة شادهم معقول وجوج تيتصرف فيهم كيف بغا. donc عندنا الملك هو اللي تيحكم، فاسد ولا ما فاسدش هو اللي كاين. alors السي ام 6 الله يجازيك بخير، الا بغينا هاد البوليس ما يبقاوش يرشويو وبغينا هاد الفاسد يتحيد، الدراري تيديروا les vidéos، ديروا les vidéos في العقاره، في الوزاره، ديروا للرؤساء المحكمه، les avocats تما رشويين تيشريو les المغرقين شحال تما تيتباعوا في محكمة الاستئناف في كازا وفي جهات، اي مغرق تشري الا من رحم الله المتقي. الامامات ديال الجوامع تيتباعوا، حتى اهل الدين تيتباعوا تشريو. راه المتاع عندنا في المغرب تينوضوا يقولوا داك الشيء اللي بغاو في مصر. استغفر الله العظيم، قال لك السيسي راسو. donc الا الدار تدير 17000 درهم السي ام 6 والسميك دير 2000 درهم ولا 2500، راه ما يمكنش تبيع لنا الدار ب 17000 درهم وتقول البوليسي ما يخونش. يا السي محمد سيس، راه انت الوحيد اللي تقدر تحيد عندنا هذا ال système ديال 17000 درهم. واش حنا اماراتيين؟ الله يجازيك بخير هذا السي الملك، واش حنا اماراتيين؟ سواعنا غتبيع لنا ب 17000 16000 درهم الدار العيانه appartement ديال ثلاث البيوت دايرة 8 مليون 9000 درهم والسميك ب 2500. سكننا كنا بخير كما l'Europe، كنا نكونوا بالسكن ماشي في البرارك. والوالد ديالك الحسن الثاني دار داك ال projet في 86 ديال المدينة القديمة تريب، ويحيدوا عرصه بن سلامه وداو النص فيهم للناسين، والناس راه باقا في كياطو قدام la foire المعرض الدولي 20 عام 30 عام وهي باقا ما قدرتيش دير لها الحل. وزعما الا بغيتي وبغيتي اليقين وتكون الرحمة عندك في شعبك ديال المدينة، حيت حنا ولاد القاع والباع ولاد المدينة تتعرفنا، وملي تتخاف من المدينة ملي تتعرفها غتنوض دغيا تتصيفط، دغيا درتي الترميم وجبتي 30 مليار عطيتيهم، حيت تتعرف الا مشينا تنضنا نهار غينوضوا المدينة القديمة والله ما غيفكها غا نريش من سوريا. الا مشيت نهار تهنا ينوضوا البوفريه ديال المدينة القديمة، هذيك المدينة راه فيها كازا كاملة، هذيك نهار تنوض. ما نهضرش على حي محمد وحي مولاي رشيد وضرب سلطان، نهار ينوضوا هاد الاحياء ديال الشعبية الفقراء اللي مضرورين والله ما غيفكهم الله. واخا تجيب ماشي العسكر السي محمد سيس، ماشي دير كيما البشار القتال، ماشي الطرقات، والله ما غيقدر عليهم الله. خلي البلاد ظريفة الله يجازيك بخير، عطينا السكن كنا. واش الدار تتبيعها ب 25 مليون صواب 6 مليون؟ راه اختك حيدات العكاشه الشراب. دابا راه تنتكلم دوك اللي تيعرفوا السياسة المغربية، اما الجاهلين الصغيورين اللي عاش هذوك ما تنهضر مع اللي تيعرفوا. شحال من واحد قليل تيعرفوا عكاشة، السي عكاشة حيدات ليه اختك الشراب ولا تبيعوه هي. ما نهضروش على داكشي ديال العقارات، هادشي كبير. انا سمعت شي عرفتي راه طلع شي حوايج ويضرونا في راسنا كمواطن صغير، عرفتي تسمع تخلع. الله يجازيك بخير السي ام 6، الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الحسن ومحمد الخامس. الا ما شوف الرحمة ديالك في الشعب، انا ما محتاجش ليه. الشعب راه هو كثير فقير، عطية الديور، حيد عنا البرارك الله يجازيك بخير، حيد عنا المدن القديمة، الناس 10 في بيت 8 في بيت تطيح عليهم الديور. راه البارح طاحوا، شوف داكشي اللي طرا في حي المحمدي، راه واحد بقاو فيا. هادشي علاش جيت الفيديو اليوم، غتحرقوا الناس. والدار طاحت مباشره، راهي كاينه في كاع les sites ديال الطاليان وديال فرنسا en direct، فيلم الدار تطيح. وكي غدير تنعس السي الملك محمد السادس؟ راه المغاربة جهلاء مساكن، ما تيعرفوش. ملي تترجع تيقول لك راه الحكومة اللي خوانه والفساد، الملك راه تيخدم. لا السي الملك، لا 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 لا. علاش ما دير كلشي تدير ليه خطيطه؟ دخلت البرلمان، دخله ديال السياسه، تمشي دير خطاب. ملي تنوض الصحراء تدير خطاب، باش ترد لنا الصحراء ديالنا دير خطاب، اذا تكون شي مشكل تدير لنا خطاب. علاش ما تنوضش دير خطاب تقول فيه امام شعبي العزيز، تنتوجه للحكومات، اي فاسد تشد من السياسيين ديالي 15 عام حبس، الساحر الاعدام 20 عام حبس، الدعاره ديال الامارات وكوري والكويت وياسر المغربيات 10 سنين حبس، بوليسي خاون 5 سنين حبس. انا الملك محمد السادس من اليوم معايا المحاسبه، منين جبت هاد الفلوس وها منين جبت هاد الفلوس وها شحال عندي، والمحاسبه للبرلمان كامل امام الشعب. الظاهر كل شيء كما اوروبا كما السويد، نهضر لك على السويد، اي سياسي نعرفوا شحال عنده. علاش ما ندير دور خطاب؟ ياك انت الملك ديال المغرب السي M6، ياك انت امير المؤمنين، ودير بحال عمر بن عبد العزيز، دير خطاب لينا حنا الشعب المغربي تتبين لينا بلي رزقك شحال عندك ومنين جبتيه، وكل شيء عنده الحق اللي خدام في الدولة يديكلاري، يصرح شحال ديال المال عنده، والاحساب منين تيجيوها الفلوس، والبوليس وال commissaire المحاسبه، وانت معاك بين. عطي القدوه، انت الاول، انت الراس الكبير. محمد سيس من اليوم ملككم شعب المغرب، يخاطبكم، يظهر لكم تصريح، ها شحال عندي في المال ديالي وها منين جاني وها كاين وها الشركات ديالي. ومن اليوم كل سياسي صرح باللي عنده ومنين جاه، والمحاسبه والمراقبة والفساد اللي مشدود على السياسيين ما كاينش بقاش المسامحه. واخا سمحنا كنا، ياك درتي سن الرصاص المصالحه، 15 عام ديال المصالحة السي M6، ما شفنا حتى شي سياسي شفار من البرلمان داخل الحبس. ولكن ملي تنهضروا حنا تنديروا فيديو تينوضوا لينا دوك الجهلاء، انا نسميهم جهلاء المنافقين، والتسير وعاش الملك والخائن. نارة الله وعليكم، والله العظيم نقولها لكم بالله، ولا لا يجوز نعلن على المسلمين، نعرة الله وعليكم يوم الدين يا المنافقين. ما قريتوا دينكم وجهلتوا. تيقول لك واحد المثل ايطالي، والله العظيم غنقول لكم، تيقول لك شوف، centomila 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 100,000 cannibali، وحش تياكل الانسان، e non uno ignorante، e non uno ignorante، quindi 100.000 cannibali e non uno ignorante. 100 واحد وحش اللي كانيبال تياكل الانسان ولا واحد جاهل. قالوا perché، qual è il motivo، لماذا 100 كانيبال، 100,000 كانيبال ولا واحد جاهل؟ Perché l'ignorante comunque quando mangia l'essere umano solo mangia per sfamarsi e sfamare la famiglia, i suoi bambini, e per una necessità. Quindi il cannibale mangia l'essere umano على هدف، تياكل الانسان على هدف باش يحيد الجوع لولادو وليه ويشبع ولادو، عنده هدف، هدف شريف نظيف. تياكل الانسان فين تعيش هو باش يحيد الجوع لوليداتو ومرتو وعائلته. كنا تنديروا اي حاجة باش ياكلوا ولادنا وعائلتنا، حتى واحد فينا يقدر يخلي ولادو ومرتو بالجوع. C'est pour ça et per questo lui mangia l'essere umano per un obiettivo، عنده هدف، objectif، objectif français طالي، l'obiettivo هو الهدف. Donc cannibale 100,000 كانيبال ولا واحد جاهل. Però l'ignorante، ولكن الجاهل، الجاهل جاهل بدون هدف، l'ignorante ignorante senza un motivo، senza un obiettivo. فلهذا الله سبحانه وتعالى قال في القرآن الكريم: وإن خاطبكم الجهلاء، وإن خاطبكم الجاهلون فقولوا سلاما. هاد الناس اللي تتقول عاش الملك، ماشي انا على عاش، non، غير باش يقولوها باش ما تهضرش، ما نقولوش كلمة الحق، ما نهضروش على الملك بحال رسول. Non، الملك بحالنا عادي، تيلبس شناف في تونس، في تركيا، في باريس، يلبس حوايج، تياكل، تيمشي للكابينه تيخرا، تا وياكم حاشاكم تيخرا، لا تتغسل ليه ما تيخرا، تياكل، تينعس، تينعس مع مرتو، تيشارك عاشر مرتو، تيدير الحلال ديالو. الملك عادي، انسان كما تنشوفوه حنايا هنا. وقيل الملك بالنسبة لكم في المغرب شي عادي، هنا تيدوز تسلم، هاي هاي تسلم عليه، ملك تشاو. هو عطاه الله ديك المنصب، ديك المنصبه ديالو، ولكن عطاه قوانين يحكم بهم. مسؤول على رعيه ملايين ديال الناس، ما يقدرش يطبقهم غير في حاله واحدة. دابا الملك علاش المغرب ما يقدرش يطبق دوك القانون وداك الشيء اللي كان تيامر به عمر بن العزيز او الرسول صلى الله عليه وسلم او عثمان او ابو بكر او عمر بن الخطاب او علي او ابو مسعود او ابو الدرداء الصحابة؟ علاش الملك محمد السادس ديالنا ما تيقدرش يطبق داك الحكم على الحكام وعلى الفاسدين ديال البرلمان والشفاره ديال حزب الاستقلال وحزب ودوك الاحزاب العصاره والمعاصرة وداك الهيبة صاحبو اللي ديما لاصق ليه حداه؟ خرجوا الشعب من الشرجم، من الباب، انتخبنا وخرجنا داك الهيبة ولا الهمه من الباب. وبغير ديمقراطية جا الملك ضد في الشعب، دخلوا لنا من الشرجم وداروا مستشار. لو كنتي تحبنا وتعرف الراي ديالنا ما حقرتيناش. قال ليه الشعب روح برا، سير في حالاتك، ما غتدخلوش، الشعب ما بغاكش. ديمقراطية السي الملك باللغة اليونانية في التاريخ تتعني الديمو، الشعب هو الديمو، لا كراسيه الحكومة، الديمقراطية الديمو تيختار كراسيه، حكومة تسير ليه الامور ديالو، ماشي الكراسيه تختار الشعب. Non è che la crasia che sceglie il demo, signor re Mohammed VI, la prego mi ascolti, io lo dico in italiano. Democrazia, il demo è il popolo, sceglie la crazia per dirigere e gestire tutti le affari e le cose del popolo. Non è la crazia che sceglie il popolo. Quanto si alza il popolo è la voce più alta è del popolo, non della crazia. سي الملك راه الشعب اللي تيحكم ماشي الحاكم، راه ديمو تيختار كراسيه حكومة باش تسير الاوامر ديالو والضرائب وداكشي، وتكون onesta، ما تكونش خوانه، ما تكونش فيها الغش، ما تكونش فيها داكشي. الملك محمد السادس علاش ما تقدرش تحكم؟